نقدم لكم خدمة الحماية الشاملة من جرير. خدمة الحماية الشاملة هي خدمة إصلاح واستبدال للأجهزة الإلكترونية لحمايتها لمدة تصل إلى 24 شهر من جميع الأعطال الخارجة عن ضمان المصنع، مثل كسر الشاشة وتعرض الجهاز للسوائل، حيث يتم إصلاح الجهاز أو استبداله بسعر محدد وثابت، مما يوفر للعميل قدر كبير من المال ووقت أقل بدون جهاز. الآن خدمة الحماية الشاملة تتضمن فئات أخرى غير الهواتف الذكية والأجهزة اللوحية.